TV et caméra cachée، شوكات كاع الغاشي. الرب بب الرب بب الرب بب. خلطت في la mairie داروا لي livret A. زوجوني زوجوني ايوا انا الاخبار، هبلوني هبلوني الله يعطيني صبر. تروح للبلدية تخرج كاش ورقة تلقى روحك مزوج. في هاد ال caméra cachée نغلطوا الرجال اللي يجوا يخرجوا شهادة الميلاد ديالهم ونزيدوا لهم في البيانات باللي راهم مزوجين مع فلة ولا إيمان. مرتك هذه؟ Pardon، انا دوك انا مرت هذا الانسان، ما هذه اللي الجزار وعشات ولا غلطة يا كاينة غلطة. لا لا ما تغلطش، ما نبش الغلطة، ما نغلطش نزوج معاك كيما انت، ça va pas. كيفاش هاد الغلطة؟ معليش معليش استنى نشوف ولا كاين غلطة. ما كاينش معليش، هاي مكتوبة. قادر روحك يا خويا، mais ça va pas. حنا صمت صرت على طفلة. منين تحكي انت يا منين؟ من l'espace. ماناش نلعب. علاك تشوفي انا نلعب؟ انا تشوفي نلعب؟ ما درتش تشوفي انا نلعب؟ ما درتش. معليش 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 معليش. كيفاش اروح ودير divorce؟ انت مهبول. نعيط كيما نحب. انا ما نزوجش مع واحد كيما هذا من الاخر، انا ما نقبلش واحد كيما هذا. هذه ولا واش بيك؟ راني مرتك في les papiers، معليش عباك بلي مصيبة انا pour moi. درك نقلب بيرو هذا. واش دير؟ نقلب البيرو ضربه وحده. نقلبو. انت تقلب البيرو. دوك سكي فمك sinon دوك نضربك تاع الصح قدام الناس. تضربني؟ واقيلا امنت بلي انا مرتك تاع الصح. يا إيمان راهو بدا يطلع له الكاز. ما تزعفينيش. مرتو تعرفين؟ لا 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 توصلوا اذا انا مرتو. اسمع انا نهضروا مع الرجال بالعي فمك. ما تقوليش بالعي فمك، لازم توصلوا اذا انا مرتو. انا عارف واش راكي تهضري. واش تضربني؟ انا رجيت درت لي تبهديله هنا. درنا لك تبهديل، اسمع دوكا بك غير تبهديل. نهضر كيما نحب يا تاع واقيل امنت صاحبي اللي انت راجلي. واقيل فرحت وامنت بلي راجلي، زيد شوية ضربني. انا ما عنديش ورقة، رميتها. يا جان كيفاش رميتها؟ عطيني معليش. ما عنديش يا ودي، ما تقول والله العظيم ما ديرش. هذه هي رضيت بالهم والهم مرضى بيا. الهضرة مانيش قادر نهضرها. انا الخزرة مانيش قادرة نشوف فيك. عاد imaginer روحي تزوجت فيك 5 دقائق خلاص. نحيدك على ورقة تاعي خلاص. هنا جاب لي ربي ما راحش نقدروا نزيدوا له اكثر. خويا خويا تفضل. انت ماشي تاع السمير، انت عجبك الحال. مدام زاغ بالعقل. مدام زاغ. سمحوا لي les papiers خويا مكتوبة في les papiers. دقيقة عيط. Apparemment اليوم هذا الثاني ما قدرش يزيد يصبر مع ايمان. اصحابي بصحتكم باش خرجت passeport راك تشوفي طحت عليا بليه واحدة اخرى. بصحتك واش عندك؟ بصحتك divorce c'est bon خلاص. بصحتكم لا خلاص. صحة فطوركم وصحة رمضان. زعفتوني ما صبحت. صحة فطوركم وصحة رمضان. صحيت يعطيكم الصحة. جيت البلدية شعلت النار فيا، شهادة الميلاد دخلوها لي في الزواج، obligé طلقها sinon غادي نشعلها وشهادة.